40 تسديده يا بشر، يا مجرمين. 3.5 اهداف متوقعه وبس 1-0. هو هذا الشيء زين ومو زين؟ زين بان الفريق قادر ان يصنع فرص واكتساح مو طبيعي، والمو زين بان انت بهاي المباريات اذا ضيعت هيج فرص انت راح تبلع. لازم برشلونة يركز بانهاء الفرص بالمباريات القادمة. انسو فاتي انسو، راح ينباع نهاية الموسم، لان قبل يومين هانزي فليك قال اذا اجته فرصة لازم يستغلها، واليوم اجته فرص وما استغلها. صدقوني هانزي فليك من النوعية اللي لا يدور فرص ولا يدور تحركات، يدور مساهمات، وانسو فاتي راح يودع نهاية الموسم. فورت عن مارتن بالنسبة لي اشوفه افضل، وما اعرف ليش رغم انه اليوم قدم مباراة جيدة. اروخو احسه قنبلة موقوته، على اي لحظة يبعر له بعره ويتسبب هدف على برشلونة. ما اعرف، ما انتم جمهور برشلونة ما تحسون. المهم مبروك برشلونة على الثلاث نقاط، والمباريات القادمة مصيري.